حبيبي استاذ. طبعا دائما تخجلني بسلامك الحار، باستقبالك الفظيع الي، يعني ما اعرف شلون اوصف شعوري من انت تسلم علي. شكرا شكرا شكرا. ممكن تنزل رجلك؟ ممكن تنزل رجلك وتحترم نفسك؟ شكرا. انت انسان سيء ومطبق سيء، والتربية دزتك علي مصيبة سوداء. زين، انت اسوأ مطبق اجاني بتاريخي التعليمي. نعمه من الله استاذ، نعمه من الله استاذ. طبعا مو بس انت تحكي، لا، الاساتذة والمعاونين نفس مدحك الي، يحبوني وانا احترمهم وعلاقتنا طيبة، يعني الحمد لله والشكر. انا قلت لك تنزل رجلك لين حتى تصعد اليسار، نزل رجلك. تدلل. نزل رجلك. تدلل. بعمري ما شايف هيجي صفاقه، بعمري ما شايف هيجي دناءه. نعمه من الله. طبعا والله العظيم استاذ مو بس انت تقول عني مختلف، يعني وانا ما مسوي شيء للطلاب للاساتذه، هي كلمة طيبة، حكاية حلوة، الحمد لله. يا اخي شنو هذا الكذب؟ ترى كلها تكرهك، اولياء الامور تكرهك، الاساتذة يكرهوك، المعاونين يكرهوك، هذا الفراش ما يقبل يجيب لك شاي. نعمه من الله، الحمد لله والشكر استاذ. طبعا مو سهلة، مو سهلة تكسب محبة الاساتذة والفراش، هاي كل الصعبة استاذ. وانا جاي اقول لك الموضوع لازم تستقبل استاذ. استاذ الطلاب من دروا التطبيق راح يخلص بدأوا كلش يتأذون، فانا اريد انسحب منهم شوي شوي لان الدموع صارت بيانو على الكتالوج، واريد اخذ منك الاذن تخليني اغيب 3 ايام 4 حتى يسحب. لك هذا الحكي شنو هذا؟ انت مقتنع بنفسك؟ انت مقتنع بنفسك؟ يعني انت تعرف انت سويت بالطلاب لو لا؟ انت تعرف ايش سويت بالطلاب لو لا؟ نعم. انت دمرتهم، تغيروا الطلاب على ايدك، تغيروا وصاروا نموذج سيء، الطلاب مستواهم نزل من انت لزمتهم بالتطبيق. الحمد لله والشكر استاذ، هاي كلها نعمه من رب العالمين استاذ، انا مو مسوي شيء استاذ، بس يعني تحاول تخليهم يحبون الدرس، تحاول تخليهم يعني يحترمون الاستاذ، تعطيهم ما تدرسهم هواي. لك يا تدريسك، انت اصلا وين جاي تداوم؟ انت وين جاي مداوم؟ انت التزامك كل سيء، اطلع لك الجدول، خل اطلع لك الجدول، هسه اطلع لك الجدول مالتك وشوف انت تدري كم محاضرة غايب لو لا؟ نعمه من الله استاذ. طبعا انا عندي موضوع وياك كلش خاص، اتمنى تسمعني. هذا مدحك لي ما اتمنى يصير قدام المطبقين، لان تعرف تصير حساسية بين المطبقين وتمدحني. لك يا حساسية، لك يا حساسية، لك يا حساسية. باع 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 الجدول مالتك مال العمل، شوف امتحاناتك السيئة اللي مسويها، شوف الشكاوي اللي عليك، الطلاب كلهم يكرهوك اخي، اولياء الامور كلهم مشتكين عليك. تعال تعال فهمني، هذا اخر امتحان انت مسويه، زين؟ هذا عدنان راسم اسمه الطالب، مجاوب ليش ماخذ صفر؟ عناد بي حطيت له صفر. ليش؟ استاذ الله يخليك مو كل شيء نحكي، شميت بالورقة ريحه غش، لا وريحه قوية. شنو بلاك؟ هو بلاك مال كهرباء، انت استاذ انت. هذا الطالب الثاني اللي اسمه احمد عدنان. الله حمود حبيبي، نعمه من الله، حبه حبه هذا حبه. مسلم الورقة فارغة، شلون انت ناطيه 100؟ حسيت بيه يريد بطل شكيت، فقلت اعطيه درجه حتى حرجه يكمل الدراسة. مصلح اجتماعي انت. لك بابا الامتحان تقييم علمي. نعمه من الله، نعمه من الله. زين عندي ذول الطلاب اثنين التوأم، رعد وسعد. الله رعد ومتى غمزت للغمزت. لكن مو المطربين ذول الاسمان، رعد وسعد توأم، ذول اشطر اثنين بالصف، انت منجح واحد ومرسب الثاني ليش؟ استاذ انا اعطيهم 200، استاذ اثنيناتهم شطار، شنو هالتبذير هذا؟ اعطيتهم 100 يقاسموها بالبيت، وال100 الباقية تتوزع على الطلاب ذول. لك ابني درجه لو ميزانية الله يخليك. معود استاذك وطلاب حال عليهم الصدقة تعطيهم 50 يبوسون ايدهم وجه وقفه. تعال فهمني شنو طريقه تدريسك انت؟ هاي شنو هاي؟ هاي المراية مالكية العشباك، شفتك ما دافع كروه الغش يمك، ترى اني مطقطقهن كلهن، لا صيد براسي سمير. سمير انت اللي بالنص شفتك ورقة حمراء كتابه ناعمة كاتبت لك اياها بنيه اسمها تقى، ذبها لو اضرب بريك انزل انزلك. سمير لا تسويهن علي. سمير يعني شنو؟ استاذ سمير هذا يعود يريد لوتي يصير براسك، يريد يطقطقهن عليك، فتقول له سمير okay؟ شفتك سمير اللي بالنص، الف مبروك حبيبي، ناجح و100، الورا والقدامه مصيفين، ايش بيها بالتاسع تقرا؟ okay؟ ليش اعطيته غش؟ هو ما له علاقة، هو الولد رزق واجا، لازم ياخذه. اقعد. شنو هاي الطريقة مال التدريس مالتك؟ ايش بيها؟ شنو هاي الطريقة؟ استاذ انا عندي طريقه جديدة، نعمه من الله. شنو الطريقة؟ الطلاب عبريه وانت سايق كيه وعندك مرايات بتتحكم بيهم، اللي ما يعجبك تضرب بريك تنزله وتاخذ كروه خاوه عليه. فعلا هاي خوش طريقه، يعني واحد يكسر على التعليم الاردني مثلا. مثلا يضرب اشارة ويكسر على التعليم الاماراتي. مثلا استاذ انا بقسم الصف 3 اقسام، القسم الاول توكي. يعني شنو توكي؟ هاي الفاكهة اللي تنعصر بسرعة بايدك، ذولا شنو ما توصل يمهم لازم استاذ. ذولا ابن مسؤول، ابن معلمه زنجيل، تعوفه يغش، ملك علاقة بيه. اللي بالنص عرموط. ليش عرموط؟ استاذ ذولا محيرين، لا هم خيار ولا هم تفاح. والله استاذ يعني مخبطين. اي مخبطين، ما تعرف يا اللي يغش لازم تركز عليهم شوي، يعني تبوقهم سمير. والقسم الثالث؟ القسم الثالث باذنجان، تخليه على نار هادئه، احترق خيولي، خليه يحترق، ما احترق تركز عليه، لان بالاخير يعني الغش كله يمهم، يعني حشاشه عندهم صايرين سمير براسك سمير، اعرفك كل زين. okay استاذ؟ تعرف انا شو اسمي؟ طبعا استاذ علي. ابني تعرف شو اسمه؟ لا والله ما حصل لي الشرف. انا ابني اسمه سمير، يعني انا مو سمير، انا ابو سمير. نعمه من الله، يعني تقصد ادب السويج وافلت. احسن. سلم لي على سمير ابو سمير.